وعندي الفكر ماني نشعر ونغني وهم يقرعوا غير باش شمعتي تطفى. عقبه قال يقول الله يسهل عليهم كبرية تضرب صار خلونا في لباس بينا. قال لي يقول من الحيوان عقبه كثرت معاني والبدا من ورايا خيط من الشفا، وانا نهار حلفت ووفيت ماني قصد وخلقني الرب على صفة. عندي صفتين يا فهم الكلام، عندي وجه فريد والباري خيرو فارس الرغبة كيما عقبه قبل نرجم مخلي نبقى الحاجة السامي قدام ويجزم. يحيى عقبه ربي يطلق بسلام. قول له قال لك يا عقبه هذه من عند برهم اخوك، شر يعدي الفقر يعدي الحبس يعدي كل غريب يروح له الهم عليه غير غريب الجبانه. ربي يروحك على خير وعافيه عقبه. قال لي يحيى الجمهور هدري يا لافوكات عقبه رايح الولد. قال لي تحيا السوامع وين ما كانوا. قال لي يحيى السوامع ويحيى ولاد عبد الله وناس المسيله وناس الشرفة لنا. قال لي يحيى وليدات الشرفة ولا فامي شبيحة ولي. قال لي يحيى وليدات عبد الله وتحيا السوامع وين ما كانوا. قال لي يحيى الساس قرة عامر رقص. قال لي يحيى عامر رقص منيني ولا خاطرك المختار دربال وديما المختار دربال. قال لي يحيى الساس مطول كاع. قال لك وروح للدوسن ومن دوسن العتر. قال لك ومن طول في عطري لا فركات وعقبة في الغلط. قال ايوه ارجع حمار الحديد راه معاني والرتب منه الاول ومنه الثاني. ساعدك الثاني هذه صورين. قال لي يحيى العريس. قال لي عرش خمره. قال لي يحيى جمال الجوش. قال لي خالد. قال لي خويا نسيم. قال لي وتحيا قمره والرجال وين ما كانوا. قال لي يحيى السعد ويحيى بن الصيفي نذر البركة. اقل حمار حمار حبس سيدي ما تفرينيش طول ما عندك حتى فراغ. يحيى الامبراطور حما ويحيى حسين يحيى عامر بن عليا. مولانا قال سباق الخير واستنى تجاله، يا فاعل الخير غير لله اصبر قريب يجيك، لا تقلق ولا تجري ورزقك مولانا ضامنه وتسبب فيه وحده يهديك. عندك لا يغرك ذاك الملعون وتدير افعاله، ويحفر لك بير طويل يربطك بالشريط فيه دربيك، يلعب لك في راسك ويقول لك مولانا ذا ماله، وكل الناس عطاها المال وانت قاعد ناسيك. تقول الذراري بالاخوامات والعيون من الدموع من العيون سالوا بابا واش اللي بيك، بابا واش اللي بيك. عينا من الطلبة ما قدرنا والو، وكي نغدو للجيران نطلبوا ماذا سب يجيك، كم الليلة ما ذقنا فيها والو، ونغطك التنفش تحليلي واش فيك. لو تصبر للرجال اللي صبروا له، كبروا رجال يما جا الخير درك نداويك. الراجل كبر ولادو، بابا لوح الهموم راك بين ولادك مليك. اتطلع في امك وباباك دير افعاله، وهذه وصايا بها غادي نوصيك. اتطلع في امك، اتطلع في امك يا ابني ما تتخصش والو، واش عدات هموم تخدم وتكبر فيك، خدمت من الوبر والصوبر نوص باه يدفيك. 9 شهور في طنها تتقلب ما صادك والو، ونهار زادت شافت الموت وفرحت بيك، باه تردك راجل مع الرجال اللي عنهم قالوا، تمشي هي وتفوق الظهر وهي تتحرج بيك. طيع الوالدين واستغفر مولانا يا اللي ما تسمع لك والو، والرب وصى عليهم وهذه وصايا بها نوصيك. تسمعوا علقامه واش جرالو، وما ادى حق الام والشهادة حبست نوصيك. راحوا الصحابة للرسول قالوا له علقامه ما قدر يشهد راهو حاصل يستنى فيك. قال لهم ادوا له ميمته تنظر لاحواله ويقول لا اله الا الله كلمة واحدة تكفيك، ساعد من الحاجب يلي عنه تسالو. وراهو ثم في الحجم رحب بيك عقبه في حبس المسيلة ربي يسلك احواله. ويا الحاج اصبر راه قريب يخرج ليك بربي ان شاء الله في حارة ولاد عقاب يمشي قدام العديه وهم قبالو. حمد الشريعي يقول في الفن ولامين يبرح عليك في خاطر العالية وفي خاطر حمدان الشريعي محروق حمى. وانا معاك حتى انا معاك حتى انا راني مدزوز برولوح ومحروق لمين هذا حتى لمين هذا راني نحرقه. وتحيا المقداد 50,000 قال لك في خاطر قمرة بيت الكحلة. يا قبضات اليوم فاتح البسكري الناس الحاجب تحيا قمرة والحاجب يا عزم يحيى جمال ياسين وناس بوشقرون خالد. درك نجيبوا لك الاغنية تاع الاميمه الاميمه واللي طاح ربح في الدنيا والاخرة ذاك داها. علا واش ماك شاتيني نهدر ولا 50.